يعني شنو مناسبة الموسيقى ناصر؟ هذا مي لو شنو؟ سوى هذا شو اسمه، لقطة ويا الموسيقى مو مال مي. شوية دراما ابو يعني. نهار. ايه. سوى لقطة ويا الموسيقى مو مال مي. يا ربع يا ربع، الصديق وقت الضيق، احس الرجال حزين. شباب، كانت حياتي حلوة، كنت اقعد الصبح بدون منبه على صوت الديك مال جيراننا دنس، اروح على المدرسة الألمانية، اصعد بالقطار، لا عندي اهل لا اصدقاء. الله يساعد لطيفة، زوجها مات بقذيفة. هسه احس العالم كله ابتعدت عن حياتي. من طبيت بالشهرة يا ناصر كلها تتصل علي بنص ال live، يقول عندي شغلة ضرورية وياك. ايوه، شيء يقهر. ما اعرف شنو الشغلة ضرورية. عركة بال group. اروح على ابو عصام ابو ال market، اجيب ربع لحم مثروم وطماطة وبصل، لين ما اعرف اطبخ مثلهم غير اكلة ثانية، واقعد بالغرفة اظل ابكي. بس والله ممثل، والله انقهرت انا بالقران، انت ممثل والله العظيم. كان انقهرت. المعلم دائما يقول لي انت لازم تسوي فد شي على مود اهلك تعينهم، لان انت جاي بلد غريب. اباوع اصاعد بالسياره، اقول بسم الله ما شاء الله، لازم يجي يوم اصعد السياره، لين خلصت عمره بالقطار، تقول حرام مال طيور. شوي شوي طورت من نفسي، اشتريت bicycle، صبغت الشاملغات لون اخضر، خليته بالباب جرومان باقي، رجعت على القطار. وين وجهي؟ الغربة صعبة شباب. النبرة. والله يا الربع عنده خامة صوت حزينة، ايوه. يجيبه على الوتر الحساس. أيوة. يخليك تتأثر حتى لو يقول أي كلام بس كذا. تعرفت على واحد كردي سوري، قال ابو شاهين تعال، قلت له شكو؟ قال لقيت بيت، كنت احلم بالحائط، تقول طالع لندن تهريب، قاعد بكرفان، تقول طالع مقاولة بالعراق. والله العظيم يا شباب، من واحد يريد يقوم يطب للتواليت، الكرفان كله يقوم هيك يسوي. كانت حتى النوم حسرة علي يا شباب. يا ولد. اصبر واقرا. يلعن يومك. اصبر واقول باكر احسن من اليوم. من خلال هذا ال live اريد اقرا قصيده لهذا الصديق السوري على مساعدته لي، اقول له بعدنا على العهد وياك شركه وما جسمنا الحق. الله. الله. بعدنا على العهد وياك شركه وما جسمنا الحق، نركض دوم على الدنيا ما نلحق، وبعد ما نميز الباطل. الحق. ما نلحق رائد ميزانك نقص كيلو، ما نلحق، بس بعزم الله الحق يعود لي. اوه. الله. الهوى بصدره وعبرت الناصريه، الهوى بصدره وعبرت الناصريه. صح لسانك. ابو شاهين. اصفق لك على امكانيتك بالتمثيل، اقسم بالله. هذا والله الحزين رائد. والله ممثل. والطب. والله.